السلام عليكم، معكم مستر في حلقة جديدة من زوم. الحلقة تاع اليوم على البراني، هبلتوني به. تخليش ال costume يلعب لك براسك يرجعك طري. Alors باش نبداو ندير لكم résumé صغير على البراني ب la façon تاعنا. سيد احمد، عمر وموحى ثلاثة خاوه. سيد احمد وعمر يخدموا في التجارة، تجارة الشوكولا، وموحى عطالو خوه showroom باش يسكت عليه. باباهم مدين عاقل وخاطئ. موحى عرف وحده في الحلقة الاولى دارت overdose، ماتت، ولات كل يوم تخرج له. الخاوه اللي يخدموا في الشوكولا عندهم concurrent صحيح، الطايواني عنده مشكل مع les rides. الطايواني خطف بنت سيد احمد، وسيد احمد خطف الطايواني. La police يضلوا يديروا l'enquête على الخاوه، mais مازال ما بان والو. اللقطة الاولى كاع تاع البراني نشوفوا زوج في فلوكه، لقاو quantité تاع مخدرات معتبره. على بالي يقول لي هذا الشيء هذا اللي لقيته، على بالك بلي هما اللي قادر يقتلونا؟ شكون راح يقتلك في وسط البحر؟ En plus شكون راح يعرف بلي نتوما اللي لقيتوها؟ سعيد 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 سعيد. سبحان الله ماتوا. قريت السيناريو انت جبد ربي. على بالك كي تبدا série في الدقيقة الاولى يموتوا زوج، واش معناتها؟ معناتها راح يموتوا بزاف بزاف بزاف. تحبوا الصح، مانيش مشوكي من la drogue والعفايس هذوك قد ماني مشوكي من الناس اللي تشوكيهم la drogue وما تشوكيهمش القتيله. تشوكت الحالة. يا واش درت؟ واش درت؟ انت متهمر انت، يا انت ماشي normal. واش درت؟ راك تسطل يا عبالك والله ما تحشم، ما تحشمش. في البراني la police عندهم واش حيخدموا. Déjà هنا نشوفوهم داروا زدمه جماعة على les gens. سبحان الله، la première fois في حياتي نشوف policier fouiller في واحد يقول له هبط يديك، يقولوا الناس طلع يديك طلع يديك، ماشي هبط يديك. انا على بالي وعلاش، parce que ناصر سوداني c'est la première fois يلعب policier، toujours يلعب مافيا. في بابور اللوح par exemple كان يحرق الناس. في احوال الناس لعب مافيا طيح في الحبس. صلي ونجي 30 دقيقة ما كان نصلي لا والو. وفي الاختيار الاول bien sûr لعب ال rôle المشهور تشوبينا خائن المدينة. 50 50. C'est normal كي يلعب policier la première fois تتلف له شوية. اروح هبط يدك هبط يدك. Coupez coupez يا ناصر، لازم تقولوا طلع يدك في تحوسوا. او اسمح لي ماشي موالف. اسمح لي. هاي c'est bon، نديرو séquence تاع drogue. OK drogue. OK. احبس كيما راك، احبس كيما راك. واش راك دير؟ واش راك دير؟ واش راك دير؟ شد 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 شد. Coupez coupez coupez، لازم ترفدو هو داك la drogue تاعو. عباك اسمح لي، شفتها تخلخلت كاع. تضرب شوية. لا كريم وخويا صديق الطفولة لعب في البراني. Le jeu d'acteur هايل ما عندناش نهضروا فيه. الحاجة اللي مقلقتني ça fait 2 ans consécutifs هو يتعاطى بزاف. يدوني الادارة. ادارة لو كريمو اليوم عيطت باش تلعب معنا agent principal، تلعب معنا طبيب. يا منك صح، انت مريض انت يا مش قاعد قادروا. انا نلعب طبيب، نلعب طبيب. Calme-toi كريمو، تلعب معنا طبيب drogué. قول لي هكذا من الاول. لا غير اسمح لي اسمح لي، غلطت في حقك. ايه طبيب drogué OK. واش نتعاطى؟ تعطى المهلوسات بشتى انواعها. Magnifique. كيما على بالكم المخرج تاع la série هو مزاحم، ومزاحم معروف باللي يمد بزاف chance les jeunes. تكون جاي من ال théâtre، من التيك توك، من الواد، ويكون عندك potentiel تلعب كيما نوران. لا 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 كتر خيرك، اصلا حلفت لجداتي يما قلت لها ما نباتش برا. نوران ما حنهضر عليها والو، اول تجربه تاعها قادر نقول كلمة غير بالتمسخير تتاثر تبريزها. انا مانيش انا باش نبريزيو الناس، mais كي شفتها عرفت باللي في المسلسل راح تروح بعيد. قيبست والله غير قيبست، قيبستها مزاحم في الحلقة الاولى. وعلاش كأم خليتها تلعب كاش ثلاثة أربع حلقات؟ ها؟ Si سمير، رجعت تلعب بصح ميتة. Oui. Alors كيما على بالك نحبك تلعبي معنا في ال feuilleton تاعنا، قولي برك شحال ال cachet تاعك للحلقة. ماشي حاجة واحدة، ولا نقول لك نكتبها لك خير. تفضل. الله يبارك، الله يبارك. وشحال تسحقوني من الحلقة؟ بال cachet هذا نسحقك حلقة واحدة برك حية، 23 حلقة ميتة. ونخلص كي نلعب ميتة. Est-ce que كش خطشتي واحد ميت يخلص؟ ها؟ كيبان باني نقصها، ما كاش من الحكاية تاع ال cachet ومن لازم كل حاجة نجوستيفيها. N'empêche que كملت تلعب la série كاع ميته. خلعتيني مايا، عباك بلي كملتي tournage راك دير هنا؟ يا سمير خلينا نبانو شوية، دقيقة ونروح انايا. نافونسي شوية في الحكاية ونشوفوا deux dealers يهضروا مع بعضهم، واحد يقري الكود لخوك، فاهم؟ انا هو المعلم وانت الخدام، تخدم وتبلع وراسك في الارض. واحد ما على باليش واسمو، بصح ال deuxième اسمو. احنا رجال ميرو، ما عندك ما تخاف. انا تام. اسمو ميرو، انا jamais شفت مافيا في حياتي واسمو ميرو. ما نهضرش. هاك السر. كلمة ما نقولها. معليش، دوكا تجي صاحبي تهلا فيك. وسيم ريقل. اصبر اصبر وسيم. وسيم حطيتني بالضحك على بالك ماشي بالعذاب. وسيم دوك نقول لك كلش حبيبي على بالك. وسيم وي وسيم مليون. على بالكم ما يتمسخر، ما تقدرش تكون مافيا واسمك حنين، même هما وقالوها. سيد confiance، انا اللي جبته ريان، انا اللي جبته. دقيقة واسمه؟ ريان الله يرحمه. هذا لا اسمه ما نخدموش معايا انا. ها قلتيش حاجة؟ Bon نزيدو شوية في la cadence، مسلسل براني كيما كاع المسلسلات معمر بالاخطاء وفي كاع les côtés. Par exemple نشوفو هنا عمر يقتل في واحد. سمحوا لي المشهد هذا انا شوكاني. لا ماشي كي كان يموت السيد ولا لا لا لا، كيفاش ما قدرش يسلك روحه ويديه libre. C'est pour ça حندير لكم tutoriel كيفاش تسلك روحك اذا طحت في موقف كيما هذا. أعزائي المشاهدين، إذا كاش نهار واحد حط لكم ال sachet على راسكم وحب يقتلكم، ما عليكم غير ديروا صباعتكم بهذه الكيفية وتقطعوا ال sachet بيديكم، ومبروك عليكم حياة جديدة. كانوا des problèmes في ال montage par exemple. تما كان انت كشابه صاحبي. انت باين بلي ما تعرفش اسماعيل. ونعرف انا اسماعيل هذا. اسماعيل معروف تاع Trois Horloges en face باب الواد، ما معروف. شفتو ولا ما شفتوش؟ السيد كان يمشي في الخلا فجأة لقيناه داخل في الجنان، بالك الخطوات تاعهم كبيرة ولا عاودوا شوفوا مليح. تما كان انت كشابه صاحبي. انت باين بلي ما تعرفش اسماعيل. ونعرف انا اسماعيل هذا. Mais انا ma préférée موحى كي حرقت الطوموبيل. ما على باليش واش عياو روحهم، كان داروا هكذا خير. هاي ال résultat ها. C'est quoi ça؟ وشنو هذا؟ واش درتو؟ قلت لنا طوموبيل شعل فيها النار. Mais وين راهي النار؟ هاي النار، هاي النار، هدر يحضر ها. كنت تمسخروا بيا؟ لا لا ها نقدروا même نعطيك الطروادي اذا حبيت. الحلقة تاع اليوم من زوم مع البرانيس، c'est bon خلاص هدرت بزاف حاجات وبزاف بزاف بزاف حاجات مازال ما هدرتش عليهم، واش معناتها؟ مايا مازال ما رحتيش. عجبني الحال صافي الحال عندكم السم. Déjà مازال ما خلصناش طاح بهم. الخطرة دي منا. شكون جابها؟ C'est coupé, merci.